السلام عليكم، واش راكم؟ نروحو نحضروا السلطة. انا هذا النوع من السلطات نحبهم بزاف. هنا عندي طوماطيش والشلاضه تاع ورقة كيما هكا، عندي هنايا زروديه مغليه، وهنا عندي بطاطا مغليه ثاني نقطعها معاهم. نقطعهم بهذا الشكل. هنا بعد ما قطعت البطاطا مع الزروديه مع السلطة نفوتو نديرو لها الملح والزيت. عندنا الخل، انا نحب نخدم، ما نحبش نخدم لاصوص، نحب نحط هكايا، نحسها ألذ بكثير. هذه هي، بصحتكم.